وياي الليل. قلت له سيدي ما اقدر اعوفك، باكر ايش اقل لله؟ شقل لامك الزهراء تركت وليدك وحده يا وحده وينه؟ وهي تقول وينه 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 اليون وياي بيداي. والله وين اليون وياي بيداي بيداي، على ابن الذبيح الما شرب. تقول له يا ابني يا ابني طول عمري بعد مو زين يا الولد يا ابني. شلون اعوفك يا ابو علي ما اقدر. يقول بعدها جرد سيفه اخذ يقتلع الشوك والحسك. سيدي ابو علي شو تسوي؟ مو وقت سيف هسه. قال يا نافع غدا تشتبك الأسنة والرماح، ما أن تنجلي الغبرة وإذا بنا صرعى، وإذا بالمنادي ينادي احرقوا بيوت الظالم. أويلاه ولا على زينب. قال له باكر رقية تطلع والنار ماخذة بأذيالها بأذيالها. قال له سكينة باكر تركض منا، رقية منا، زينب تفتر وراء أطفالي. شلون؟ قال له عندما تهجم الخيل على المخيم تحرق الخيام، وإذا بنسائي وبناتي حفاة خائفات. أيوا إمام. يا أخوي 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 أخوي. خويا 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 لا تقول لا تقول زينب ما توافي ما توافي، ورا بنتك رقية ركضت حافي يا اخوي. إيه تركض زينب شو تسوي؟ وين تروح الاطفال؟ يا اخي ماكو حد بويه، ماكو حد. البارحة واحد من الاخوة يسولف يقول لي شيخني انا من نزلت من المنبر هنا، قال انا فاقد زوجتي وعندي اطفال اثنين، ابنية عمرها 5 سنوات واخوها 6 7 سنوات، يقول خليها بيني وبين ابني، يقول هي تنام يم اخيها وياه، يقول انا كنت يم امي وهاي نايمه يم اخوها، يقول قعد اخوها فز ما لقاها، ظل يدور عليها اجى يبكي. والله كسر قلبي البارح قاعد والله. قال لي شيخنا اجاني، قلت له هذا، قال بابا اختي ما هي، قلت له هاي نايمه يمي. قلت له هاي بابا نايمه يمي، قال خفت على اختي. اقبل الله. رحنا زيارة ناخذ نعش البارحة سولفت لكم، وصلنا العرفان جسر نريد نعبر، اكو حرمة ويانا قعدت يابا عمري، قالت شيخنا ما اقدر اعبر الا انتم تعبرون، ما اقدر وادم من لا. اقول الله يساعد زينب ذاك اليوم. خويا.